بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائن محل ميس بروبر الأوفياء، أين أنتم؟ هيا وتراجملوا بعضكم، نديروا لكم شوية تاع live. قاعدين قلنا نلايفوها تراش. عندنا الجديد، عندنا الجديد الهاي ستار ليكس وهكذاك، وقاعدين قلنا نديروا ال live. الغاشي مكانش على غير العادة، نهار السبت مال في عجب الغاشي، اليوم هاكم تشوفوا فيه خاوية على عروشها. لا يشوفك، شوفوا السلوع كما راكم تشوفوا ما شاء الله، من كل بستان زهرة، ما لذ وطاب. هيا وراكم، اجملوا بعضكم، خلونا نبداو تراش ال live تاعنا. اعلموا بعضكم، ديروا لنا شوية ال partage. هاي شاركونا تراش المنشور هذا، ديروا له مشاركة، ارفعوه في العلالي. هيا وتراش نبداو. السلام عليكم كامل. هاي وراكم تراشي، خلونا نبداو. بارطاجوا شوية، طلعونا شوية ال live، طلعونا شوية ريحه المنشور. ياسر لا احنا قانوعين، شوية ريح برك تكفي. l'orage évasion كاينه، هاي قدامك ثم، شوف. زيدي جبدي هنا شوية شوية برك، هاي ثم قدامك قرعه حديد. هي ماشي هذه تاع البلاستيك، بلاستيك ما كانش، هذيك الراز ولا البيع كاينه، كانت كاينه الموف تبالي وخلصت. على بالي انا درت live وبديت ننظم شوية، بديت هاني كي ندور هاني ما ندور في الحانوت، لكن نعود ندير في ال live. معليش نبدا. oui عندنا في البلاستيك واش باه نبداو بالاميره الويت، البايط هذو الكبار بالروض. داروا 100,000. عندنا فيهم الاورانج، الروز، الروج، الفير والترونسبارون. 100,000 الحبة الكبار خلاص. ودخلت السيس هذه الكبيرة ثاني moyen، هاي وين هي، دارت 50,000. زدنا جبنا من باسينة الحديد الصغيرة 70,000، الكبيرة 85. زدنا جبنا من البايط هذو علب، هاي وين هي، هكذا مغالق تاعهم متحوفين، البلاستيك تاعهم ثاني vierge، تاع سكر، تاع ملح، تاع حشاوش، تاع واش تحبوا ديروا. هذه 5000 فراك. وجبنا الحجم الكبير، ها كاينه اللي رايحة بالطول وكاينه اللي رايحة بالعرض. وين راهي تاع العرض؟ 8000 فراك، حجم كبير. زيد سيدي، زدنا جبنا من الباطه تاع ال trois pièces هذيك porte-manger، هاي وين هي، trois pièces ب20,000، ثلاث بايط وسط بعضهم، يدخلوا ال micro-ondes. زدنا جبنا كذلك هنا كلها، انا كنت تسمعوا فيا زدنا معناها حوايج كانوا كاينين. وزدنا جبنا من حاملة البيض بالمغطى تاعها صغيرة تاع 15 بيضة، نص بلاطو، هاي وين هي. هذه حاجة بسيطة بصح تشوفوني نركز هكذا علاه، لأنه كاين ناس قد تكون شافتها لأول مرة. 15,000 حاملة البيض. زدنا كذلك جبنا من هذا السلل الكبار، ال grand modèle وال moyen والصغيرة، ها وين سلل بالمغطى dentelle، كوليرات روعة، plastique vierge، حجم كبير، حجم متوسط، حجم معتدل، يعني كيما ما نقولوش صغير لانها مش صغيره، كاين اللي اقل منها. الكبيرة خلاص هذه دارت 95,000. والمتوسطة 75,000، والصغيرة كيما نقولوا دارت 45,000. هاي الصغيرة وين، شوفوا البلاستيك تاعها روعه. زدنا جبنا كذلك من علبة القاطو هذه تاع الفراشة porte-gâteau، دارت 25,000. زدنا جبنا أيضا الباطة هذه 3 pièces 20,000. جبنا جديد porte-fruits هذه حاملة الفواكه deux étages، دارت 30,000. هاي وين هي، سلة تاع فواكه تتحط في الميدة en plastique، هاي وين هي. زيد جبنا كذلك طاولة النزهة، طاولة تطبق على شكل فاليزة بلاستيك، دارت 55,000، مزودة بكل اللوازم اللي تحتاجها. ها فيها الرجلين وفيها الكيسان وفيها وين يتعلقوا الكيسان وكلش. هاي طاولة متحوفة ديكوريا من فوق، مرسومة بمناظر طبيعية زينة شوية. هذو الرجلين تاوعها عندهم وين يلصقوا، هاي وين هي. زينة ياسر. عندها حتى رجل في الوسط باه ما تطبقش. هذو ال porte-chope، هاي الطاولة تاعنا، ها وين يلصقوا les porte-chopes هنايا. 4، زوج يجو منا وزوج من هي. ها دارت 55,000. زيد بارطاجونا ال live هذا وراسكم شوية. وين وصلنا؟ وصلنا زدنا جبنا كذلك les chariots تاع الدوش، هاي وين هي، هاي الفوق شوية. chariot تاع الدوش يهز لكم القراعي، يهز لكم الحوايج اللوازم تاع الاستحمام، دار 40,000. جبنا ايضا les chopes تاع ال biberon تاع الولاد الصغار يشربوا فيه من الماء، ولا تاع 8000 راك الحبة. وين حطيتوهم احمد؟ هاه chope biberon. جبنا كذلك comptoir dentelle تاع الماعن، هاو ال chariot تاع الدوش، ما لحقتش باش انا بعيد عليا، ها واحد لتحت دار 40,000. هذا ال comptoir تاع الماعن، هاو راكب هكذا. وهذا سيريا، ها وين هو دونتيل، وعندنا فيه les couleurs، كاين ال marron، كاين ال vert، كاين ال rose، كاين الروج. جبنا قطاره تاع اواني وخضر فواكه تاع potager، يا بسم الله. هذوك يجيك مدامه. وراهي القطاره هذيك ونحطوها هنا. حمده القطاره هذيك تاع الماعن وين حطيتوها؟ تاع البلاستيك هذيك ال carré. معليش كي نلقاوها رانا القطاره هذيك ال carré هذيك الشبكة هذيك. ايه هاي وين هي؟ ديال 25000. دارت 25. زيد جبنا الصناديق هذه، زدنا جبنا منهم تاع 10000 فراك. صندوق صغير لوليداتك كش ما يديروا فيه حوايج رقيقه، ولا تحطي فيه لوازم الخياطة تاعك، ادوية ولا كش حاجة، او يهز خير وبركة. يدير 10000 فراك الحبة. القجوره و les commandes درك نروحوا من هنا ونشوفوه. جبنا louche inox، louche inox تاع سامحني خليها حتى نجي، تاع السباغيطي. ها وين هو؟ ذراع حطب 25000 دار. وجبنا الشوكة كيف كيف 25، وعندنا من قبل تاع الزيتون ونتاع الفريت تاع القليان هذه وتاع السقو. وعليكم السلام والرحمة. نزيدو نعاودو نرجعو جهة البلاستيك. سامحني تشوف نفوت ليه. جبنا poubelle bidon poubelle كيما هكذا كبير، حجم كبير 40 لتر يهز، ها دار 140000. وعندنا 25 لتر دار 90000. عندنا تاع لندن هذه ثاني حجم كبير تاع باري هذه دار 90000. جبنا واحد ال porte-pain ثاني زينة متحوفه ياسر، حامله الخبز. هاي وين هي؟ couleur زينة و صغيرة ومتحوفه ما شاء الله. هاي وين دارت 70000 حامله الخبز، شكل جذاب، كوليرات باهيين، البلاستيك تاعها مش معاود. هذه حاملة الخبز. جات شوية سخانة دركا، عودت الحشرات تطلق والخبز يبس لكم وكذا، ديروه لهنا تحافظوا عليه. جبنا porte-épices deux étages، هاي وين هي؟ دارت 125000. عندنا فيها les couleurs ثاني في ال rose، كاينه في ال marron، كاينه في ال vert، كاينه في ال bleu turquoise، وكاينه في الروج. ها وينه؟ جبنا ال porte-essuie-tout ثاني porte-torchon rouleau 10000 راك الحبة. جبنا هذه السلة الباهيه ثاني زدنا جبنا منها، دارت 45000 تاع الحوايج. كوليرات ثاني روعه ما شاء الله، في ال rose bonbon، rose clair، ال blanc، jaune clair. زدنا جبنا ايضا série تاع الحمام 3 pièces porte-savon، هادو ثلاث بياسات هادو. هذه تاع les brosses à dents dentifrice، وتاع الصابون liquide، وتاع صابون الطرف، 25000. جبنا ثاني طاس تاع الماء، هذا ها وين هو en plastique، 8000 فراك. جبنا تويستا ثاني حجم كبير، الرحاية هذه بالقبضة تاعها دارت 50000. نروح نوريكم الطابلة البرة الجديدة اللي دخلناها ونرجعوا للخزاين. البلاستيك انتهى. عندنا الطابلة هذه هاي وين رجليها مكروشين من تحت كيما مالفين كيما تعرفوها، مديكوريا من فوق، دارت 220000. هاي وين هي عندنا فيها ثاني قداه الرسمة 220000. نرجعوا دركا للخزاين. مدام انا هو ايه. نروحوا دركا للخزاين الجديد تاع الخزاين، في انتظار جديد ميس بروبر. والله هلا انا كون جاو عندي ندير فيهم لا معليش. عندنا شوفوا عندنا الخزين ال grand modèle، عندنا الحبة هذه تاع لندن، هذو le grand modèle الحجم الكبير جدا 1450. عندنا لندن هذه، وعندنا ال bleu nuit هذه، وعندنا ال meublé. ثلاث بيبان مسامين كبيرة حجم كبير 1450. جبنا ثاني les commandes هذو تاع الدمعة، كولالات باهيين 295000. بريا وطلع نتاعهم شوية، كاين سلوع ياسر زادت، كانوا 280 زادوا ياسر، mais حنا زدنا حاجة قليلة برك. عندنا في ال rose، rose blanc، rouge noir، rouge et blanc، beige في ال marron، rose في ال blanc كما شفتوها التحتانية هذه الباهية. عندنا ال gris في ال noir. جبنا les porte-chaussures trois étages اللي تسكروا هذو 480000 trois étages. هذا البلاستيك تاعنا اليوم اللي دخلناه جديد. نروحوا للماعن شوية. هاي شوفوا نبدا لكم بهاد البلارات والقرع و les vinaigrettes، هذو vinaigrette تاع الزيت، القرعة تاع الزيت هاي وين تهز ايطرا بال bouchon تاعها اللي سربي زيت وخل، 35000 كاينه هي. وكاينه القرعة هذه، القرعة هذه تقدروا ديروها للبن في رمضان، تقدروا ديروها زيت زيتونه، ديروها واش تحبوا، bien décorée. تقدروا ديروا série complète كيما راه في ال noir في ال rose في ال blanc. راني حطيتهم في les photos دركا. البلارات شوفوا عندنا couleur هذه حمراء هكذا، ها زجاجة. عندنا في ال rose كبيرة moyen صغيرة، تحبوا تدوا البلارات وحدهم، تخلطوا تدوا série، تدوا المغالق وحدهم، نحوا المغالق نبيعوا لكم البلارات، واش تحبوا. انا هنا كوليرات تقريبا عندنا واحد ال quatre couleurs فيهم ولا. حويجه باهيه ليكس خرجت جديدة. انا فوق خلاص البلارات القدم طيشوا عليكم، كسروا طيشوا عليكم. هاو الجديد نروحوا لل gamme تاع الطبسي. هذه couleur مخيرة، الانواع plus importantes، يعني الاكثر الضروريين. شوفوا جبنا هذا تاع الشوربة الكبير خلاص. احمد وراهم اللي درنا فيهم les prix، اللي درنا فيهم البريات. افرقهم افرقهم فوق خواتهم. اترك نجي. جبنا la gamme هذه المخيره، ال couleur المخيره في ال rose. كما قلت لكم جبنا النوامر الاكثر استعمالا. درك نقول لكم ال prix تاعهم. نبداو منها. عندنا تاع الشرب هذا، شوفوا طبسي ربي يبارك solide، ذقل متانا ما شاء الله، و finition couleur ثاني. عندنا تاع الشوربة الكبير خلاص، هذا saladière كبير 40,000. عندنا تاع الشوربة ثاني كبير وشي خفيف عليه شوي في الميزان 28,000. عندنا تاع الشوربة هذا ثاني ها وينه 20,000 كبير. عندنا الباسطه 15,000. عندنا الكبيرة تاعها 18,000. oui بالوحدة ولا بالزوج كيما تحب. عندنا ال carré هذا الكبير خلاص 40,000. ال moyen 28,000. الصغير تاعو 20,000. ها وين عيط له معلم، عيط له يعطيك normal. جبنا ثاني هذا ال plat هذا في ال rose، couleur روعه، finition ما شاء الله. ها وين هو دار 28,000 حجم كبير، واللي قل منه شوية دار 14,000. ما شاء الله. مادام جينا نزيدو ندورو لكم شوية على الطبسي، نوري لكم واش عندنا في الطبسي. ومن بعد عندنا هذا الموديل هذا دار 10,000 فراك تاع شوربة شغل بوله. عندنا ال gamme هذه 300,000، 10,000 للطبسي. عندنا السيراميك هذا الصغير تاعو 8,000، 9,000، 16,000. عندنا ال ovale تاع كاطو هذا ovale plat 10,000 فراك الحبة، 12,000 عفوا. عندنا ال plat الكبير ال ovale الكبير خلاص 30,000، 30,000 الحبة. عندنا هذو كيما راكم تشوفوا فيهم ال carré هذو les ramequins هذو تاع التحلية ولا مملحات. عندنا ال gamme هذه ثاني عندنا فيها النوامر تقريبا كامل. عندنا الطبسي الازرق هذا تاع شوربة ها وين هو دار 25,000. حاجة زينة ياسر. ثاني عندنا تاعو ثاني عندنا ال ovale تاعو ها وين هو دار 38,000. وعندنا تاع الشوربة الصغير تاعو دقيقة تشوفوه دار 10,000 فراك. صبروا نلقاه لكم. حمده واحد الطبسي صغير هكا ازرق صغير خلاص. هذا الازرق اقل منه قد صغير بوله قد هذا. ها couleur تو كيما هكذاك. المهم يدير 10,000 من بعد نلقاوه. شوف ترى اورا ال glacière او كاين حبات ورا ال glacière، جيب لنا حبه نوروها لهم ومن بعد رانا نحوسوا عليه. ها وين نفس ال couleur دار 10,000 فراك تاع شربه. نعم. نزيد نوري لكم ال série تاع النحاس 4 pièces، هذا تاع المرش تاع الزهر والحوايج هذو 290,000، سكريه ومرش، porte-cuillères، porte-serviettes. قلنا دار 290,000. غرفية وفنجال بالصفحة كيما هكذا 180,000 بالصفحة توحم. جبنا ثاني حق الموديل هذا دخل نهارين هذو في ال carré في ال noir، 6 قهوة و6 حليب 120,000. باطل السومة تاعو هذا. جبنا ال coupe-frites ماشي القطاعة تاع الفريت، هاي ويني inox درت 120,000. هاي وين هي. جبنا ثاني واحد الساعة حائطية باهية، couleur ات روعة فيها. هاي وين هي. عندنا في ال blanc حجم كبير، عندنا في ال doré، كاينه في ال noir هكذا مخلطه بال argenté، كاينه في ال marron. ها هي ورا ال tapis هذا دارت 180,000. زيد جبنا واش اسمها طابله تاع الحديدة وراكي دارت 240,000. ندورو منا شوية في جهة القهوة. عندنا هذه 3 pièces هذو porte-serviettes سكريه porte-cuillères 50,000. عندنا موديل جديد ثاني في ال bouilloire، نسيت ما وريته لكمش. جبنا واحد ال bouilloire ثاني ما شاء الله روعه، ها وين دار 170,000. هاي ستار يهز زوج يطراتو شوية، couleur روعه. ها bouilloire رائع، على بالي اصبروا تشوفوه. ها عندنا في ال rose وفي ال bleu، ها وين ما شاء الله روعه. دار 170,000. زيد جبنا الترموسه تاع التاي، هذه ثاني couleur ما شاء الله روعه، بالحبه تباع. عندنا ايطرا 600 دارت 120,000، ايطرا 90، ايطرا 60 قلنا دارت 120، ايطرا 90 دارت 130,000. جبنا الموديل هذا ثاني دار 150,000 deux pièces، كاينه في ال couleur هذه، كاينه في ال couleur هذه، وعندنا les couleurs ثاني اخرين. جبنا ثاني واحد ترموسه صغيرة، هاي وين هي، دارت 45,000 بالحبه تتباع، باهيه ثاني ما شاء الله. هذا هو جديد تاعنا. فاطمة يحيى زكريا، نعم المحل حذا جبانة العزيلات، حذا الكوشة بالضبط، مخبزة الوئام. نعم بارك الله فيك. خويا جاوبني يا اخي، مقابل سبيطار العينين؟ لا، سبيطار العينين في البخاري، وحنا رانا في سوق الأربعة تحت. زيد رحمة خير، ولا دوختنا بحركة الهاتف، معذرة، وحنا شوية ساعات ما نركزوش مع التليفون، نعودو نحوسو على السلعة ما نركزوش على التليفون. فاطمة يحيى زكريا، inox مش حديد. inox وشي هو ال inox مش حديد؟ ايه القاطعة تاع الفريت عندي، هي تاع الحديد برك. خويا جاوبني يا اخي، قلنا هاك انا جاوبناك. الغد اجمل القاطعة تاع الفريت عندك غير تاع حديد. نعم. برانسيز كامي، بريق تاع تاي زجاج شحال؟ بريق تاع تاي زجاج عندنا هكذا، ها وين هو ال prix مش marqué فيه، لازمني ندير recherche ننسى les prix. حمده البريق تاع التاي هذا تاع الزجاج شحال دار؟ تاع الحبة اللي قعدت هذيك 160. واه مش 160، خلينا من بعد نتاكدوا خيري، اقل اكيد نزيدو. ام سفيان الله يبارك ربي يعاونك امين. ترامستي ورينا بشحال ترامستي عندنا، قلنا بالحبه كيما هكذا 120 130 الف، ايطره ونص تقريب، ايطرتين خيراش. فاطمة يحيى زكريا مشكورة على الملصقات. طباسه série تاع طباسه série تاع bébé، طباسه série تاع bébé. Normalement عندي هذا ال service هذا شوب طبسي و plat، دار 55,000. شو اسمه تقريبا اغلبية الملصقات راني مفوت. اذا عندك série جميلات تاع inox شحال؟ عندي نعم يدير 370,000 فيه 4 pièces في ال d'origine. طيسان تاع المرقه لينا احمد. عندنا الموديل هذا وين هو؟ طاس تاع المرقه، ها وين هو طاس المرقه؟ دار 45,000. عندنا في الابيض برك سيراميك تاع l'importation. هي خلصونا. عندكم soupière نفس اللون تاع الطباسه؟ لا ما عنديش. ميري اسبيرانزا هذه ولا وشكون؟ هيا نجاوبك تراش يا ام نرجس. نزار، درك نحوس تراش كش من قالك السؤال تاعك. نجمة وهلال رمضان، نعم كاين نجمة وهلال. ها وين هو؟ عندي الكبير الصغير ال moyen. الكبير دار 90,000. لصقة double face ما بقاتش. service قهوة وحليب تاع 180 ما بقاليش normalement. لصقة ما بقاتش، ربي يبارك. ما زالت لصقة العجيبة قلنا ما كانش. كؤوس تحلية المغطاة، عندي طاجين marocain دار 20 25 30,000، عندي قد النوع. série مرامط، وينه ال série مرامط؟ نعم كاين قداه الموديل série مرامط. عندنا في ال inox هكذا دار 650. عندنا ال noir تاع الجزائر هذه 650 ايضا، 3 pièces. عندنا في الروج هكذا، هاي ويني 750. كاين في ال rose كذلك 750. عندنا ال série هذا دار 750، فيه 4 pièces جميلة بالمغطى، فوارة، friteuse، برمة friteuse ومقلة بالمغطى تاعها، 750,000 باطل. زيد اللي سقساتني على القوامل تاع ال inox، هاو série، هاو ال série اللي قلت لك عليه 450 مش 470. ها هذه الصغيرة تاعو قوامل ما شاء الله يسخفوا، واش نقول لك، واحدة زوج ثلاثة خمسة ثانية، مش حتى أربعة، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. هاي هذا ال service. نزيد نعاود نكرر، رانا درنا فيه تخفيض، كان 3,200,000 ولا 2,800,000. الشيء اللي راكم تشوفوا فيه هذا، ها cocotte minute 3 برم، خليات 3 بال support تاعهم، زوج برقوات inox، المقلة الصغيرة هذه 2,800,000. السنويات تاع نحاسبو متر شحال كاين، قداه الموديل، كاين اللي تلقاه خشين رقيق ثقيل خفيف كيما نقولوا. المهم الثقيل الحاجة الزينة ب 1120,000. مقالي تاع الغرايف كاين الغرايف الكبيرة ولا الصغيرة ولا واش تحبوا ديروا. تاع مملحات شحال يديروا، ربي يعاونك. كلشي تاع المملحات هاي. معليش قلت لك البلاطو الابيض اللي فيه ال rose بشحال، ابيض فيه ال rose 22,000. صحن على شكل مستطيل، نعم كاين قداه الموديل ثاني. هل ما زالت اللصقه العجيبة؟ ما قلنا مازال ما مازالتش. ام نرجس نزار سيدي، عاودي لنا سؤالك انت في بلاصة البكي هذا، كون عاودتي سؤالك برك هذا مكان. هيا عاودي، هاني نستنى فيك. الاسفنجه العجيبة كان عندك وريها لنا، وين اسفنجه عجيبة هاي؟ براس القهوة، درك نرجعوا جهة القهوة من هيه. هيا ام نرجس نزار، يلا الصحن على شكل مستطيل، هاني وريته لكم ازرق دركا، ودركا نزيد نرجع ليه. عندنا هام كيسان تاي روعة ما شاء الله، 6 كيسان ب25,000. كاس بالعروة تاعو. وعندنا 3 chopes هكذا ثاني ب20، ها 3 ب20. عندنا فيهم قداه الرسمة، ها هيا ماكش راح تسألي. وهذه السبيرة البيضاء اللي منها شحال؟ ايه البلاطو الابيض اللي فيه ال rose قلنا ب22,000. هاني نقول هاني جاوبت normalement هذا وين. خويا زيدني واحدة تعيش. هذه هي، انا تبان لي نكتفي بهذا القدر. نروح نحكم la caisse تاعي على روحي، غدوه باذن الله فيها جديد ثاني. عندنا في البلاستيك في القجوره والخزين هذو عندنا جديد، في الاواني كذلك عندنا جديد غدوه باذن الله، غدوه وغير غدوه. مرحبا بكم المهم في محلكم. اي استفسارات، اي انشغالات، اي كذا، اتصلوا بنا. رقم الهاتف راهو في الصفحة، تقدروا كذلك تراسلونا عبر بريد الصفحة. واش راح نزيدكم؟ الطنبوله راهي مستمرة le 15 15 في الشهر ولا 16 نديروا القرعه. المشاركين راهم ياسر، على بالي راح نتعبوا شوية في اعداد القرعه. المهم راح نعلموكم على وقت البث تاع القرعة في اوانه. هذه هي. المهم بدون اطاله نخليكم بخير، تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.